في دول المشرق. ملي كنمشي كنتكلم باللغة العربية كيقولوا لي الا في المغرب كتعرفوا تدويو هذه اللغة هكا، اللغة العربية. يقولوا علاش؟ يقولوا لي نتوما كدويو بالفرنسيه. شي شوية كنتقدموا في الكلام، كيقولوا لي شحال عندكم ديال اليهود في المغرب؟ كنقول لهم حنا تعايشنا وخلقنا مع بعضياتنا، وكنقول واش نص نص ولا ثلثين ولا شنو نتوما؟ يعني l'identité، الهوية ديال المغاربة ما واضحاش عند المشارقه. ملي كنزيدو نتقدموا في الحديث كيتطرح المشكل ديال السحر وديال كذا وديال كذا. اذا اليوم هي المهمة ديال كل واحد فينا، المثقفون، الاعلاميون، الدراميون، الفنانون، المسافرون، العاديون، المواطنون، كنمشيو وكنسوقوا لصورة المغرب الحقيقي اللي كنفتخروا به، وماشي غير حيت بلادنا، لانه يستحق التمجيد ويستحق التسويق الذي يليق به. شكرا.